لله احنا عندنا رصيد من الحب يجمعنا، عندنا رصيد من الوعي يجعل هذا الحب حب رشيد يتوجه الى مصارع الصحيح وحمايه هذا البلد الذي تتآمر عليه القوى العالميه من كل ناحيه. واحنا الحمد لله بفضل الله اولا وبفضل الحب الذي يجمعنا صرنا الحمد لله فيما نحن فيه الان نتمتع بنعمه الامن والامان التي اختص الله بها مصر وشعب مصر وابناء مصر، وستظل هذه النعمه ان شاء الله في ازدياد عوق مسيره هذا الشعب العظيم، او ان توقع بين ابنائه او ان تحدث شر او فتنه. نحن اكبر من كل هذه الالاعيب التي اعتدنا عليها.